كلشي كيسول علاش اليهود كيزرعوا هذا النوع ديال الشجر واي نوع اخر ديال الشجر كيقطعوه. واش فراسك الا شافك شي يهودي كتقطع في هذا النوع ديال الشجر بحال الا شفتيه انت كيحرق وكيقطع في القران ديالك؟ واش فراسك هذا النوع ديال الشجر اللي سميتو الغرقد غادي يدافع على اليهود في الحرب ديال المسيح الدجال والمهدي المنتظر ولا لا؟ كما سمعتي، اي نوع ديال الشجر والحجر غيكونوا مع المسلمين، الا هذا الشجر هذا كيكون مع اليهود. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يقاتل المسلمين اليهود، حتى يختبئ اليهود من وراء الحجر والشجر، فيقول الشجر والحجر: يا مسلم، هذا يهودي من خلفي، تعال فاقتل، إلا الغرقد فإنه من شجر اليهود. كيف سمعتي، الحجر والشجر غادي يوليو يدويو ويهضروا وغيقولوا لك: ها هو يهودي ورايا، هزني وضربني به، الا هاد النوع ديال الشجر غيسكت وغادي يخبي اليهود. صدق رسول الله. حاليا كاع المزارع والديور ديال اليهود كيزرعوا فيهم هاد الشجر، ولكن العبرة بالخواتيم، النصر مع المسلمين ان شاء الله. والسلام عليكم.